أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ما شاء الله يعني جواد فروي ما شاء الله. إذا الشمس كورت وإذا النجوم انكدرت وإذا الجبال سيرت وإذا العشار طلعت وإذا الوحوش حشرت وإذا البحار سجرت وإذا النفوس زوجت وإذا الموءودة سئلت بأي ذنب قتلت. ما شاء الله بارك الله في امورك ما شاء الله زادك الله في حرصك ما شاء الله. وإذا الصحف نشرت وإذا السماء كشطت. إذا الشمس كورت وإذا النجوم انكدرت وإذا الجبال سيرت وإذا العشار طلعت وإذا الوحوش حشرت وإذا البحار سجرت وإذا النفوس زوجت وإذا الموءودة سئلت بأي ذنب قتلت. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله احسنت احسنت. ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ما شاء الله ما شاء الله. ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم
दावत, रहमान का पैगाम इंसानियत के नाम।